اه مش هقول له لازم تستحمل ها لازم تستحمل لازم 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 من قبل منه لازم كويس في حديث كده هنا. من غسل واغتسل ايوه من بكى وابتكر ايوه وغدا ولم يغدو الإمام كده. اه صح نعم وغدا ولم يغدو بس بعد ذلك ومشى ولم يركب من يركب ايوه بس بعد ذلك صيام كم؟ سنه صيام سنة كتب له أجر صيامه لكن الابتسام ليس بواجب هذا مستحب لا يوم الجمعه لازم تغتسل لوحدك عشان تمشي مش واجب كيف مش واجب؟ مش واجب وقال لك اسمع الحديث قال في البدايه الحديث قال اغتسل اغتسل اول شيء اغتسل اغتسل فاغتسل صح؟ خاصة أنه لم يغتسل مش مزيد يمشي لكن بس عايز ما تكون زي عليك عشان انه غسلت أنت فاضي؟ الحمد لله بصلي ها؟ بصلي يلا نمشي يا ريس ضربت مني
كان مسلسل محل دابا شنو اول شيء مسكنا شاف كان محل خاوي حطوا ناصت الله يدير جاي مع الدوسه جاي مساكين اللي انا قلت لك حسيت اني ما يسال وكيف ما غير لا صافي شنو ما يسال خدمه كيف قال لي بعد دابا كيفاش كيسال شنو معاه قال لك باقي غادي يدوز قال نديروا في المكتب بين هو ما خرجتش والله العظيم قال ندير لابيش وخرج وجاي قال لي السلام عليكم ما عرفتش لا بس دير قدام ما سمعتش ما بغيتيش تسمع خلاص ماشي وصل الحمد لله قوي نخلي انا ما هي هضره ولا هضره